عدنا الحديث مرة أخرى عن سقوط أو إسقاط الطائرة المصرية فوق البحر المتوسط يوم 19 مايو الماضي، الشهر الماضي. والحقيقة أنه إثارتنا للموضوع كانت بناء على أن حسينا أن في هناك نوع من التعتيم كده، ويعني الموضوع بدأ يختفي وبدأت موضوعات تانية تظهر عليه والناس تنسى وهننسى، فقلنا نفكر الناس دايما. وقلنا أن بيننا وبينهم قائمة الضحايا، قائمة الضحايا التي لم تعلن سواء من مصر، من سلطة الانقلاب في مصر، أو من السلطة في فرنسا، الحكومة الفرنسية وسلطة المطارات الفرنسية. قائمة الركاب موجودة في مطار القاهرة وفي مطار شارل دي جول، وفي المطارات الإفريقية التي يعني طائرة مرت بها خلال رحلاتها، إنما الطيارة كانت جاية من مطار شارل دي جول رايحة مطار القاهرة. معنا عندنا مطارين مهمين. الحقيقة إنه ما لم يكشف عن أسماء الضحايا اللي كانوا على متن هذه الطائرة المنكوبة، ما لم تكشف السلطات في مصر والسلطات في فرنسا، فإن المسؤولين الآن في سواء سلطة الانقلاب في مصر أو المسؤولين في فرنسا سيكونوا معرضين للوقوف أمام محكمة الجنايات الدولية بتهمة التواطؤ في إسقاط هذه الطائرة.